قسم المعامل والتصليحات العامة أحد أقسام هيئة الصيانة الهندسية، يتكون من 5 شعب: شعبة المولدات، شعبة التصليحات العامة، شعبة التصنيع، شعبة التصاميم، شعبة المعامل الغازات. القسم من الأقسام الرائدة بالشركة، وهو يعني في تقديم الخدمات لكافة أقسام الشركة. عندنا أهم نقطة هي المولدات اللي يجهز باب الزبير والماكينة والمستشفى النفط، إضافة إلى مواقع الشركة المختلفة. عندنا نقطة مهمة ساهم بها القسم في جائحة كورونا من خلال تشغيل معمل الأكسجين ودعم مستشفيات المنطقة الجنوبية كافة: البصرة، ميسان، ذيقار، السماوة. كل المستشفيات دعمناها ب 2020 في قمة الجائحة، ولا زلنا ندعم مستشفيات مادة أكسجين، إضافة إلى تصنيع مادة غاز النيتروجين. بقية الأقسام شعب القسم اللي هي مثل عندنا التصنيع، شعبة فاعلة تعني بتصنيع من خلال معدات الخراطة والفريزة، إضافة إلى معدات اللحام بكافة أنواعها، تصنيع خزانات، تصنيع سقائف، تصنيع أمور أخرى. التصليحات العامة تعنى في تجهيز وتصليح المعدات المقطورة اللي هي اللحام ديزل، ضغطات هواء ديزل والكهربائية. أيضا تصليح الرافعات الجسرية في كل مواقع الشركة، ومضخات ولف وصيانة محركات كهربائية لغاية طاقة 250 كيلو واط. شعبة التصاميم شعبة فاعلة أيضا بالقسم، تعنى في خط المسك التكنولوجي لأعمال القسم، إضافة إلى أمور التصاميم الخاصة بأعمال القسم. قسم المعامل والتصليحات عامة تكون من 11 سقيفة، واقع لكل حسب موزع حسب شعب القسم، تحتوي على معدات قسم. عندنا شعب سقائف للمولدات، التصليحات، الخراطة، التصنيع، الخراطة الثقيلة والخفيفة، التصنيع، الاشتباكة، ورشة أيضا لف وصيانة محركات كهربائية، إضافة إلى سقيفة لمعمل الأكسجين في البرجسية، وسقيفة إلى معمل النيتروجين في البرجسية، ومعمل متكامل لإنتاج الأكسجين في باب الزبير. يعنى أيضا قسم المعامل والتصليحات العامة بتقديم مساعدات خارجية لدوائر الدولة مختلفة من خلال موافقة إدارة الشركة العليا، منها مطار البصرة من خلال تقديم صيانة مضخات سحب المياه الجوفية، مضخات ضخمة قدرها 3000 متر بالدقيقة. أيضا تقديم الخدمات تجهيز مضخات المطار، مضخات الغطاسات. أيضا صيانة المولدات، مكاتب جوازات البصرة المختلفة، 3 مكاتب جوازات بالبصرة. أيضا مكافحة المخدرات. شركة الحفر العراقية عندها أعمال تصنيع عندنا بورشة التصنيع. هذا بشكل عام عن قسم المعامل والتصليحات العامة. شعبة التصنيع تعتبر من الشعب الرائدة في قسم المعامل الهندسية والتابعة إلى الهيئة الصيانة الهندسية. مهام الشعبة هي رفد أقسام وهيئات الشركة في كافة المواقع. من أهم الأعمال اللي تقوم بها الشعبة بالنسبة عندنا هي 5 وحدات: وحدة الخراطة الخفيفة، وحدة الخراطة الثقيلة، وشعبة اللحام والتشكيل، بالإضافة إلى وحدة السباكة. تصنيع دكتات التبريد في مختلف المواقع لرفد الشركة. تم في فترة الحظر رفد المدينة الرياضية بالأعمال اللي يحتاجوها في عملية صيانة الفنادق، بالإضافة إلى التنسيق مع المولدات. عملنا مع شركة الحفر العراقية، وذلك بتأهيل وصيانة مضخات الطين العاملة في شركة الحفر لاستخراج النفط، بالإضافة إلى تصنيع سيت بولر. كذلك تصنيع درايف نت، صامولات الحركات المختلفة القياسات في كافة المواقع، بالإضافة إلى تصنيع الفلنجات الكبيرة الحجم لهيئة المشاريع، والعمل على كافة ستانات الستاند الموجود في لنصب سبالة التبريد. كذلك العمل المهم هو في مستشفى النفط، رفد السياج الخارجي، تصنيع البوابات، تصنيع الحاويات. يعني يكون عملنا عمل شامل لكافة المواقع الموجودة في شركة نفط البصرة. شعبة المولدات شعبة مختصة بتصنيع المولدات بجميع مواقع الشركة، تابعة لقسم المعامل هيئة الصيانة الهندسية. من اختصاصنا مهامنا الرئيسية تصليح المولدات من ميناء الموانئ النفطية إلى BS3.
بجميع القدرات. من مهامنا كذلك إعداد طلبيات شراء المولدات لجميع مواقع الشركة والصيانة والتصليح، إضافة إلى عملنا الرئيسي موقع باب الزبير، توليد طاقة لموقع باب الزبير يوميا بمعدل تجاوز 5 ميجا واط، إضافة إلى موقع المكينة والمركز الثقافي توليد ذاتي على اختصاص شعبة المولدات. أهم الأعمال اللي قمنا بها السنة تحويل مولدة إلى منصة CMMB، إضافة لميناء العموية، صيانة وتصليح مولدات ميناء العموية.